السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافيه ان شاء الله. اليوم جيتكم البنات بفطور سهل مهل، يوجد في ظرف وجيز وقياسي. كما راكم تشوفوا plat تاع دنجال، ما يشدش الوقت وما يتعبش، يعني يحتاج طيابه ربع ساعة. وهنايا ما عليكم كلش طايب، دنجال مقلي، sauce tomate واجدة، فرماج ما عليك غير ديري طبقه من الفوق وديري في الفوق. هنايا من بعد اللي قطعت الدنجال تاعي على الطول ودرت شوية ملح وشللته ودرت شوية ملح، قعدت نقلي في حبه الدنجال تاعي. و كيما راكم تشوفوا يعني كي يكون جديد يجي شباب، يعني ما تجيش فيه ذيك القصوحيه، يعني ننصحكم تستعملوه هو جديد. Voilà، هنايا sauce tomate كل واحدة وكيفاش تخدم sauce tomate تاعها. انا مثلا sauce tomate ما نبغيش فيها الثوم، باش نستبدلها ندير râpé البصل، ودرت هنايا râpé نص حبه بصله كبيرة رابيتها، وهنايا قعدت نقلي فيها. ومن بعد جبت حبه طوماطيس رابيتها ثاني، وجبت مغرف طماطم مصبره. وانا ما نبغيش les épices بزاف في ال sauce tomate. كيما كنتم تشوفوا هنايا درت شوية ملح، ومن بعد درت شوية فلفل اسود، وزدت شوية سكر على بال تنحي لي ديك القصوحيه تاع الطماطم المصبره. Voilà، ما كثرتش الزيت parce que الدنجال يشد الزيت، alors ما بغيتش نكثر الزيت، درت غير شوية تاع زيت. هنايا قعدت نقلي في الطوماطيس تاعي، عطيتها لازم تعطيها حقها في الطياب. Voilà، درت غير شوية زيت ما كثرتش. ومن بعد تجيبي شوية ماء حامي ولا كيما تبغي، ديري شوية على بالي يعطيك ذاك liquide. من بعد كي غادي نديرو طبقه من تحت وديري طبقه من فوق الدنجال. هنا الحشوه تاعي اش احتاجيت فيها، درت فيها روز طايب في الماء والملح، ومن بعد درت شوية دجاج كان عندي، ودرت شوية كركب، ودرت مغرف من طوماطيس الطماطم اللي كنت موجدتها من قبل. Voilà، هنايا نجيبو الطماطم تاعنا sauce tomate تاعنا، درنا الطبقة الاولى، يعني ما كثرتش في هذيك الطبقة. Voilà كيما راكم تشوفوا، باش كي ترفدوا هذاك حبه الدنجال محشيه وفوقها الفرماج ومن تحت sauce tomate، راكم تيماجينوا في هذيك البنه في هذاك المنظر. ان شاء الله تسيوها، على بالي بلي مسيينها، mais انا بغيت نشارككم واش درت وان شاء الله تعجبكم. Voilà، وهنايا نجيب الحبة تاع الدنجال تاعي، يعني نديرهم باه ما يشدليش الوقت، حطيتهم شحال من وحده. Voilà كيما راكم تشوفوا. مع العلم انه الدنجال هذه الكمية تاعها درت زوج حبات دنجال كبار، هذه الكمية تاع زوج حبات دنجال كبار. Voilà جاوني في هذا ال plat. Voilà هنا قعدت نرولي، درت في الوسط شوية وقعدت نرولي كيما راكم تشوفوا. Voilà والحشوه كل وحده وكيفاش تبغي دير الحشوه تاعها، كاين اللي دير بالبطاطا، كاين اللي تبغي دير بال viande hachée، كل وحده واش عندها والمقدور تاعها. وحنا نساء نتفنوا في المأكولات تاعنا، يعني كل وحده وكيفاش تقدم ال plat تاعها. Voilà انا يحسب اللي كان عندي خدمت، كل وحده وكيفاش تخدم ال plat تاعها تاع الدنجال. Voilà نوجدو كاع حبات الدنجال تاعنا، نخدموهم ونديروهم كاع يعني في سطح واحد، يعني يكونوا كاع في سطح واحد، يعني ما ديروش حبه فوق حبه باش من بعد ديروا فرماج ويولي يبان شباب وتاكلوا حاجة شابه. Voilà وكما شفتوا كي تقطعوا الدنجال يعني des tranches طوال، يعني شفتوا اللي يجوا من الجهتين. Alors تقلبوهم كيما هاك، انا كيما غادي تشوفوني قلبتهم، يعني ديك الجهه اللي تجي تاع القشره ولا كاين اللي نحوها وكاين انا ما نحيتهاش. درتها يعني درت عليها الحشوه وروليت، ما تبانش كي تاكلوها، ما تبانش. Voilà، وروليت كيما راكم تشوفوا. لازم كلش بالحيله، لازم كلش بالحيله. Voilà. وهنايا من بعد اللي خدمنا كاع الدنجال تاعنا، هنا جبت fromage râpé، رابيت فرماج. وهنايا انايا فرماج كنت شاريه غير هذاك الصغير، نوعيه غادي نوريها لكم، نوعيه سبيدو. انا من يعني نحكم ماشي نخدم به ونحتفظ به في الثلاجه، لا، كيما كنتو تشوفوا خاص بالبيتزا ب les quiches و les gratins، يعني رابيه نيشان ومن بعد ندير في ال congélateur وكي نسحق نجبد ونخدم. Voilà، هنايا من بعد اللي وجد ال plat تاعنا ما شدليش الوقت، شعلت عليه غير من تحت 5 دقائق ومن بعد عاود شعلت من فوق. وهذه هي هنايا كي قدمته، راني نوري لكم من بعد اللي برد، وان شاء الله يعجبكم وتسيو الوصفه وتخلوا لي رايكم.